كم واحد بيكم موافقنا بالرأي على كلام هذا الشيخ؟ خليك تتابع. وعلي بن ابي، الشعب اللي يسب الله ويسب محمد وعلي ترجى منه. انت روح المريدي، زلاطه يسب علي بن ابي طالب وزلاطه يكفر، مع انه النبي او الحديث يقول من سب الله تحرم عليه زوجته وما الا بتوبة. هو يسب منا انا وينكح منا، شو يطلع؟ هسه فهمت ليش شارعنا مليان طناطله؟ والله اغلب عشائرنا ما تخلف مستقيمين. اي هو ما ماشي على الجادة. يعني هاي الفرشة اللي ياكلوها ياكلون سم وزهر، على شنو اكلتها؟ اسال الفقهاء، يجوز؟ يقول لك ما يجوز. مرات ياخذ فصل يقول له تحت يا عنوان، لا بها قتل لا بها دماء، شلون خنزر علي؟ متجبر، شو هسه خنزر عليك قلبت الدنيا انت. مثل ما شفتوا، انا بسمع اذني اسمع اطفال تكفر، شباب كبار، كانما الامر طبيعي ولا يهمهم اصلا. لا حول ولا قوة الا بالله. يعني الاب اذا يكفر قدام عائلته وقدام ابنه، شو يريد ابنه يطلع؟ علي الشيرازي حسبنا الله ونعم الوكيل، انا لله وانا اليه راجعون، والنهاية قريبه ان شاء الله والعاقبة للمتقين، والحمد لله وشكر ربي على كل حال. وعلى اي حال، مع السلامة.